كيف يحدث الشخير عند النوم؟ في الحالة الطبيعية عند التنفس، يمر الهواء مباشرة عبر الأنف والحلق بسرعة كبيرة ويزود الجسم بالأكسجين في الوقت المناسب. عندما يتم تغيير الجدران هناك عوائق والجدران منحنية، فإن دوامات الهواء تخلق اضطرابا مما ينتج عنه الصوت. بالإضافة إلى ذلك قد تحدث تقلبات في الأنسجة الرخوة، اللهات الحنكية مما يؤدي إلى تضخيم الصوت. دمتم بصحة وعافية.